وش سبب طلب الطلاق من زوجك؟ ماجد يا شيخ لا نام قام يشاخر، تقول دقيقات ونايمة جنبك، وانا يا شيخ اكره ما عندي الشخص اللي يشاخر. ما انام يا شيخ الا لين يقوم. لا لا لا، هذا سبب غير مقنع وغير مقبول وغير مشروع اصلا. يا شيخ ما عاد اقدر اتحمله، تصدق تصيح طلقني وتقول طلقني، يا موج خذني معك يا بحر غرقني، لك والصيح طلقني وتقول طلقني، يا موج خذني معك ويا بحر غرقني. الله يبو الخل روح.